بدي اياكي تحطي. مرحبا متابعينا، كيفكم؟ رجعناكم فيديو جديد وتحدي جديد. اليوم التحدي راح يكون عن بارد ضد سخن. اليوم راح يكون التحدي بارد ضد سخن. ماما في اشياء تحط لنا اياها بارد، اشياء سخنة، وماما حكت في مفاجآت ما بنعرفها. انا كثير متحمس. نبلش الجولة الأولى. يلا نحط هدول. متحمس كثير. هلا قاعد رح نعمل أنا واسع حجرة ورقة مقص، وهي ماما خلصت. يلا حجرة ورقة مقص. أنا الكبيرة. okay يلا افتحي. strawberry بارد. strawberry سخن. لا لا يلا بارد. هو كيف رح اكله؟ كيف رح اكل طبعا؟ مش قادر يدخل جوا هيك كانه ice cream. استني لازم احاول انا متابعينا. بارد كثير. كثير بارد، مستحيل اكله ماما، مستحيل. لازم اكله كله. مو ذاكي. مالك ما عندك السخن. مالك عندك البارد. مو عارفة اكله والله كثير ماما بارد. هذا ال strawberry مجمد، مو عارف يدخل جوا اي وحدة. بدي اكل وحدة. هاي حامل حطها. كثير زاكي بس ال strawberry. مين حسيته احسن، البارد ولا السخن؟ البارد. يعني الفراولة فاز في البارد. yay! يلا هلا خلينا نشوف الجولة الجولة الثانية رح تدور دور ماسة تختار هلا ال box، صح؟ دور ماسة. يلا نرجع جوا ونشوف ال secret الثانية. خلاص الكبير. افتحي. بطاطا باردة. هالمرة فاز. ذاكي البطاطا السخنة. شو بطاطا سخنة؟ حظك كل شوي بارد. هالمرة مين اللي بيفوز؟ ماسة. بيفوز السخن ولا البارد؟ سخن. ليه طعمه بصل؟ لا، واللي فات هي ماسة. صح؟ أنا لا. هذا بس ذاكي. هلا دوري اختار. أناني أنا أناني. وانتي هاي. أناني أنا أنا أنا. السخنة. الباردة. يummy كمان مرة. طلعت لها سوار خبزة سخنة وماسة خبزة باردة. ما عارف امسكها. دي سخنة. اكلتها. كثير باردة. ماما ماما لا. سخن انا تبعي. مين اللي فاز بهالجولة، السخن ولا البارد؟ أنا أنا وأنا زاكي. طعم قطايف. أنا طعم قطايف. أنا سمبوسة. سمبوسة. يلا نروح للجولة اللي بعدها. أنا هلا دوري وحاختار. طلع لي الباردة. كثير باردة، مو عارفة آكلها. كثير باردة. الفائز هي أنا. مو زاكي وهي باردة. أكلت. خلصت أكل. اللي بقى هي أنا، صح؟ مين اللي أحسن بهاي الجولة، السخن ولا البارد؟ السخن. اللي فاز السخن بهاي الجولة. زاكي. هلا دوري أختار. أناني أنا أناني أنا أناني أنا أنا مو وحدة. أناني أنا أنا. لا ice cream. بس عادي. ice cream سخن. بحبه أنا. ice cream سخن و ice cream بارد. بارد. زاكي. أنا تبعتي كثير بتشهي. شو هالمرة مين فاز، السخن ولا البارد ولا الاثنين؟ اثنين. اثنين عجبكم. طعم نفس الاشي. خلينا ندوق لي هاي كثير زاكية. ايس كريم، ايس كريم yummy، ايس كريم، ايس كريم، ايس كريم yummy، ايس كريم. هلا دوري. يلا نشوف شو بال box. لا استني، انا اني انا اني بارد سخن نار. جبت لكم ستاربكس سخن وستاربكس بارد. مين فاز اليوم؟ البارد أزكى. سخن. شوي بشوي شوي. أزكى. ماما كل يوم تعمل لنا ستاربكس بالبيت. حتى مرة شربناها هاي بحط لهم باللولو. شوكليت. مرة شربناها باللولو، نسكافيه وشوكليت وحليب و ice. نفس ما سويناها يوم ما كنا بدنا نحضر فيلم. ايوه صحيح. سكر. هاي اناني، انا هاي اناني، هاي انا انا انا. هاي لا جاي رح نخلي. احكي اناني انا اناني. يا yum yum. انت اللي دايم. انا عادي انا زاكي. gummy bear بارد. ها مام، انا وياسمين كنا عم نحكي عنه. gummy bear سخن. اللي دايم نيكو. I'll see you guys. خلاص ماما شوفي كم اكلت كثير. زاكي. اثنين زاكي فاز، البارد والسخن صح؟ اناني انا لا. اناني انا لا. هاي اناني. اناني. chicken nuggets سخن. و chicken nuggets بارد. بارد. دوقي. طعمه حار. وزاكي طعمه وهي بارد، بدي نفس ما سخن. مين اللي فاز اليوم، البارد ولا السخن؟ ناسا كثير بارد هاكو. بدي على ال oven خليه يصير نفس ماسا. انا هاي ماسا السخن. ماسا طلع لها سخن. زاكي. انا ice. مين أذكى؟ انا. انا. الاثنين زاكي. آخر جولة صح؟ ماما أنا شو قربي أنا؟ زي كأنه شوكليت. شو أكثر شيء عجبكم من كل الجولات؟ gummy bear. gummy bear. أطيب شيء ال gummy bear. الجولة الأخيرة ما تقدري. ice سخنة. رح أحطها عليكي. أنا أحطها على بطني. لا أنا لازم guys آكل ال ice. ماما. سوار طلع لها ice وماسا مي سخنة. زاكي. باردة مو أكلت ال ice آخر شيء سوار. ما بدي إياك تحطي لأنه طلع لي مية. Some had a fantasy, some needs a bit. Oh, she's having a lot of time and she's bothering her. This girl is on fire. This girl is on fire. She's walking on fire. This girl is on fire. like.